السلام عليكم. من أخذ جزية مصر لبلاد آشور؟ كان لملوك آشور حكماء يستشيرونهم، وأبرز شخصية وثقها التاريخ في القصب البردي بالخط الآرامي هو أحيقار، الذي كان حكيما لبلاد آشور في زمن سنحاريب وابنه أسرحدون في زمن الإمبراطورية الآشورية الأخيرة التي تسمى السرجونية نسبة إلى سرجون الثاني. إن اسم أسرحدون إن اسم أحقار يتكون من مقطعين: آح ويعني آخ، يقر الكرم، أي هو أخو الكرم. لم يكن لأحقار ذرية، فتبنى ابن شقيقته ناد فصار ابنا له. وعندما نقرأ حكمة أحقار نجد الكثير من الأمثال التي ضربها أحقار في هذا المنحى، وأهمها عدم تبني الأبناء من أو بلا صلبنا. كان ناد ناكرا للمعروف رغم محبة والده له ورفع شأنه، فحيث خلفه على باب الملك وأعطاه قيمة كبيرة وجعله شخصية معروفة في البلاد، لكنه كان ناكرا للمعروف كما أسلفت، حيث كتب رسالتين: الأولى إلى ملك مصر، الثانية إلى ملك فارس أغيش. قلد خط والده وقام بأخذ الختم الملكي الذي يكون أمانة عند والده أحقار، وكتب فيهما: بادر ولاقني في آثور، وأنا أدخلك آثور بلا حرب. هذه كانت الرسالتين. أخذ ناد الرسالتين وأعطاها لجنود الملك لكونه هو خادم باب الملك. وفي الصباح أرسل ناد الرسالتين بيد الجنود لكونه هو خادم باب الملك، فحضر سنحاريب وأحيقار وطلبوا من ناد أن يقرأ الرسالتين. وعند قراءته لتلك الرسالتين غضب الملك وحكم على أحقار بالموت. أوكل نبوسمخ بموضوع إعدام صديقه أحقار، لكن نبوسمخ لم يعدم صديقه أحقار، لكون أحقار قام قبل سنوات بإنقاذ القائد نبوسمخ من الموت. ماذا فعل نبوسمخ لإنقاذ أحقار؟ تقول الحكمة بأن نبوسمخ أخذ ملابس أحقار وألبسها لعبد محكوم عليه بالإعدام، وأعدم ذاك العبد، وأوصل الخبر الجنود للملك سنحاريب بأن أحقار أعدم، وانتهى الأمر. وبعد فترة سمع فرعون مصر بأن أحقار الحكيم الداهية أعدم، ففكر في موضوع، وهو أرسل رسالة إلى ملك آثور أو ملك آشور مفادها: أرسل لي من حكمائك رجلا يبني لي قصرا في ما بين السماء والأرض، وإذا استطاع سوف تأخذ جزية مصر ل3 سنوات، وإذا لم يستطع سوف آخذ جزية آثور ل3 سنوات. وعندما جمع
سنحاريب نبلاءه واستشارهم بهذا الموضوع، فقالوا له: لا نستطيع فعل ذلك. فقط وحده أحقار كان بإمكانه أن يصنع ذلك وأكثر، لأنه داهية زمانه. فحزن سنحاريب لإعدامه أحقار. وعندما وجد القائد نبسمخ ملكه بحالة حزن شديد وندم، انتفض من مكانه وقال: إن أحقار لدي ولم أقتله. ففرح الملك وسامح قائده لفعلته وعصيانه لأوامره. وعندما ذهب نبسمخ وسنحاريب لزيارة أحقار في منطقة مظلمة، وشاهد سنحاريب أحقار حكيمه بحالة مزرية، بكى عليه وقال له: اذهب وارتاح 40 يوما وعد لي. لكن بعد 30 يوما حضر أحقار أمام الملك وأراد الذهاب إلى مصر، وأكد للملك بأنه سيجلب جزية مصر ل3 سنوات. معلومة أخرى: أين تم اكتشاف حكمة أحقار؟ اكتشفت في مصر سنة 1906 أو 7، مكتوبة باللغة الآرامية على أوراق البردي من قبل بعثة ألمانية في جزيرة الفيلة المصرية. هنا انتهى الجزء الأول، وسنكمل الجزء الثاني مع مغامرات أحقار في مصر، وكيف استطاع أن يجلب جزيرة مصر ل3 سنوات بدعائه، ومهما طلبوا منه أمور مستعصية قام بحلها. تقبلوا تحياتي.